السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي في مطبخي، مطبخ ميرفت الجميل. إن شاء الله النهاردة عاملة لكم فيديو خفيف كده وظريف عن كفر الغسالة ال3D. الكفر دوت موجود في كتير من محلات الأدوات المنزلية، ومال الدنيا وقالب الدنيا في النت. حبيت ان انا اشتريه وجبته بصراحة جميل جدا، فقلت ان انا اعمل لكم فيديو عنه. غسالتي فريش 8 كيلو زي ما انتم شايفين كده. فانا اشتريت الكفر دوت من محل ادوات منزلية. لقيت بصراحة اشكال جميلة جدا والرسومات بتاعته حلوة جدا، عجبني الشكل دوت فاشتريته، فلقيته حلو قوي، فقلت اعمل لكم فيديو علشان تشوفوا الجمال بتاع الكفر 3D. شركة مكة لتوزيع التجارة وتوزيع الادوات المنزلية عاملة الكفر دوت، وعاملة كمان مجموعة حلوة قوي من الكفر. عاملة للغسالة الاوتوماتيك، وعاملة الهاف اوتوماتيك، وعاملة للفوق اوتوماتيك. الغسالة بتاعتك حسب ما هي، حسب الكيلوات بتجيبي الكفر بتاعها. عاملة مفارش تلاجة، وكمان عاملة كذا غطا لكذا حاجة في البيت. عاملة لمروحة السقف والستاند والبوتاجاز والمايكروويف والتكييف، كل دول عاملة لهم غطا يحفظهم طبعا. الغسالة عندي 8 كيلو، فلازم تلاقي علامة صح كده على الكيس بتاع الكفر. زي ما انتم شايفين اهي بيتكتب هنا 8 كيلو، فانت بتبقي عارفه الغساله بتاعتك مقاسها ايه. ما تجيبيش طبعا ولا مقاس اكبر ولا مقاس اصغر، لان شكله بعد ما بيتركب عليها طبعا اكيد مش هيبقى حلو. اشكال كتير قوي، بتنقي طبعا الشكل على حسب ذوقك. انا جبت الشكل الحلو دوت، عجبني بصراحه. هفتحه معاكم واوريكم الكفر بعد ما ركبه على الغساله. عايزه اوريكم قد ايه هو شكله حلو قوي، وبيحفظ طبعا الغسالة. من جوه كده بيبقى فيه جلد. الجلد دوت بيبقى واتر بروف، بيعزل المية طبعا على الغسالة، فما بيخليش الغسالة تجيلها برومة او ان هي تصدي. انا حبيت اللون البني علشان خاطر طبعا لو في اي بقع اي حاجة طبعا مش هتبان في الكفر. هحطه دلوقتي على الغسالة وهوريكم ازاي. شكله جميل فعلا. بصوا انا ركبته، شكله تحفة بجد. ينفع لأي عروسة طبعا جديدة، أي ست بيت عايزة تجدد. أنصحها بصراحة إن هي تجيب الكفر 3D دوت. هفتحه طبعا، السوسته اهي بتاعته، هفتحه واوريهولكوا. جميل قوي كمان من جوه. سعره مش غالي قوي، هو 65 جنيه. بيتباع في أي محل من محلات الأدوات المنزلية. محدش عمل لي لايك وهو بيشوف الفيديو يعني، يلا اعملوا لي لايك. من جوه جميل جدا والشكل بتاعه حلو قوي. اتمنى ان الفيديو يكون كده دمه خفيف وظريف، واتمنى لو عجبكم الفيديو تعملوا لي شير وتعملوا لي لايك واشتراك في القناة طبعا للي ما اشتركش. شكله حلو قوي على الغسالة. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد بإذن الله.